أهلا وسهلا بكل الأصدقاء الأعزاء في كل مكان. أهلا وسهلا بعشاق تمغربيت، بعشاق الحرف بكل روافضه الأدبية والفنية، وأخص بالخصوص النقاد والصحافة، الصحفيين المهتمين بالحقل الثقافي الأدبي والفني في بلادنا. ولا أستثني الشعراء، لكن الشعراء لهم مكنونات، لهم خواطر، لهم عدة أشياء فيبحون بها إلى المجتمع، ولكن هناك رقابة من النقاد لتصحيح المسار واستبيان الصور الشعرية والبناء القصيد وبناء الرؤية الفنية والأدبية للشاعر. والسلطة الرابعة وهي الصحافة التي تبين بكل مصداقية ولا تكون منحازة لا للشعراء ولا للنقاد، فهي لتقويم المسار الفني والأدبي في بلادنا. أقول لهؤلاء وبفيض من غيض كما أقول دائما، وأنا ابن الساحة، أنا ابن الساحة الأدبية والفنية في بلادنا منذ 30 سنة خلت، وأنا أتابر في هذا الباب أركب المصاعب، والحمد لله لي أصدقاء ولي أعداء. طبعا كما يقول اللسان الدارج، شكون خوك؟ عدوك الفولة، كتقول لهم اللي معايا في المزود. بروح الكلام بلسان سر النظام جاد جود العرف، كتب يا قلم. كان حتى كان الله في كل مكان، كان حتى كان وما جاد به لسان في القرن 21 من هذا الزمان. اياه هذا الزمن حكاية رباعة سرت فرتلان وتعاويد المخفي. في الليلة من الليالي المخفي كيف العادة دخل في دخاله وقال شحال هادي من هادي وانا هادي. علاش وعلاش؟ واش ما سمع حد؟ بقى المخفي يسول ويجاوب في راسو، هز راسو للسما، شاف النجوم والقمرة وقال سبحان الله. نزل راسو تاه بين الفياق والنوم، الروح تشوف والعين مغمضة. قال هذاك خيال؟ لا، واقيلا جوج خيالات، والخيال يقرب منه والصورة في العين الخاطر تكبر. لا، جوج خيالات، هي جوج. وفي صيفط مرا وراجل، الراجل على العود والشرج ذهب، والمرأة على البغلة والشريجة في الدار. وسبحان الله قربوا منه ولقاو السلام عليه ورد السلام. الراجل قال عرفتيني يا المخفي؟ المخفي لا. الراجل انا المورود. والمرأة قالت انا الهوية المخفي. المخفي اتنخصص وطاح الدمعة من عينه في تراب المرقد. طلعت رويحة اسقاط عظامه، بانوا ليه ناس في ناس وقبايل في قبايل، عادات وتقاليد أسهوفها في أرض الشرفة. الله عليك يا بلادي، الله عليك يا المغرب الحبيب، شلا فيك من عادات وتقاليد مفرقة على كل الألوان في كل الجهات. يا حسرة ويا حسرة. المخبي يشوف في الدمعة والدمعة تنشف من تراب المرقد، بالخف هزها بين كفوفه وقال
الله فين انا؟ هذاك فلان اعطاني ووراني، وهذيك فلانة قربتني وعلمتني، وهذاك فلان وفلان نكروني، هذاك فلان وفلان ما حسبوني منهم. في الدمعة في التراب لاط شاف امرأة لابسة تحتية، بدلتها لبست دفينة وزادت القفطان وقالت انا تا مغربيت، انا حلاوة لسانك المخفي. بصوت حنين سمعت ودنيه، والمخفي شي عارفك وشي ناكرك، بحالك بحال المخفيين بحالك. نوض حيد خفاك، هز راسك، قول كلامك. المخفي ضربته الفيقة ناشط ومعنق، كلام في يدو وقال واش انا كنت نحلم ولا كنت فايق؟ واش هذه رؤية ولا حلم؟ احلف وقسم وقال والله حتى نتكلم. شحال مني بحالي بغى يفهمني، ولكن بلسان مرس ساهل واضح وضوح الشمس، وبتا مغربي تاسي غا وحدة وبسر التعاويد تحلى القعدة ونفرق الحكمة كيسان. كانت الدنيا هانية والقلوب صافية، حتى وصلنا للملاجة في خصام. من قبل هذا النهار وذاك الشهر وذاك العام واللي قبل ذاك العام وذاك العام، من نهار تفرقت المشياخة عند رباط سرفرة اللان، تقدم المشيخ وشد حداه المشياخ، وطويت أهل النوبة موردين عتبة القبة، وشلا غافلين قلوب عطشانة تمنى. رباط سرفرة اللان لابسة جوج، وفي كل حطوا واحد نخال، وقالوا ليه وانت تم نشلهيه، وسرنا بيناتنا وعظم خوك السي. ها هما هنا ها هما الهيه، غالي الناضي يقول تنمثلوا المغرب الهيه. هذا هو الزجل المغربي، هذا هو الادب المغربي، هذا هو الفن المغربي. واللي ما بغاناش يشرب البحر. النقاد ساكتين البعض منهم، والصحافة هي زادت عليهم، اما كاين غا السي فلان والسي فلان ومقاربات نيتش هنا والهيه، وكلام السوقي ما عندنا ما نديرو به، وزاد النفقة علات. هانتوما وجه غير بيناتنا نقضيو به حاجة ونعظمو به بيناتنا، والوجه الثاني نخليه العموم يغلط العاقل ويتلف المعنى. يلا سيدي فرقوا المشياخة صفات، وكل يسمي راسو. حمول الماء، حمول الضوء، حمول العافية، حمولة الرماد، وزيد وشلا من مراود لطحين الرحى. والمخفي والمخفيين شادين الركنة يتسناو العيطة على عينيك بنعدي، والمخفي والمخفيين شادين السكات عفا. ومن ذاك العام اللي قبل ذاك العام حتى لهاد الشهر لهاد النهار لهاد الساعة، المخفي والظلم فات الصبر والمشيخ والمشياخ ورباط سرفرة اللان. واش ما عندنا حق معاكم؟ واش حنا ماشي حنا؟ وتعالى الغوات